أهلا فيكم أصدقائي بالدرس الثاني من دروس تعلم برنامج الإكسل مع قناة تكنوسكور. بهالدرس راح نتعرف على شريط القوائم الموجود عندي هون، وراح نتعرف على مجموعة التبويبات الموجودة جواته، وكل تبويب من هاي التبويبات في جواته مجموعة من العناصر راح نتعرف عليها. طبعا راح نتعرف عليها حاليا بشكل بسيط، ومع الدروس راح نتعرف عليها بشكل أعمق. طبعا بالبداية بالدرس الأول احنا تعرفنا على قائمة الملف وشو موجود جواتها. حاليا راح نيجي على الشريط الرئيسي ونعرف شو جوا التبويبات. طبعا في البداية في عندي مجموعة من التبويبات، كل تبويب بيحتوي على مجموعة من العناصر، كل عناصر بتكون مجمعة عند بعض، عناصر إلها نفس الاستخدام أو نفس الشغل، يعني عناصر للخط، عناصر للحفظ، عناصر للمحاذاة. طبعا نبلش بعناصر الحفظ. لو أنا كتبت نص هون، مثلا كتبت تكنوسكور بهاي الطريقة، وجيت هون على حددته وكتبت قص، راح يقص لي إياه. وباجي هون مثلا بعمل له لصق بهاي الطريقة، بكبس كبسة يمين على الماوس، بعدين بكبس على هاي لصق، راح يلصق عندي هون. في عندي نسخ، بقدر انسخه بنفس الطريقة، باجي هون وبكبس هيك على هاي نفسها، راح يلصق لي اياه، راح يصير في منه نسخة ثانية. هون في عندي نسخ للتنسيق. كيف بقدر اتعامل مع نسخ التنسيق؟ انا مثلا اجيت هون اعطيت لون من خلال هذا الدلو، لون ازرق مثلا او لون اصفر، وجيت عملت نسخ التنسيق وكبست هون، راح يعمل لي نسخ لنفس التلصيق الموجود عندي هون، نفس التنسيق صار هون. طبعا نيجي هسه على خيارات الخط. الخط بقدر اني اتحكم بنوع الخط، مثلا لو حددت الخط وجيت هون وغيرت نوعه، راح يتغير عندي شكل الخط بهاي الطريقة. طبعا نيجي هون في عندي لون الخط، بقدر مثلا اغير لون الخط، بقدر هون اني اكبر الخط وبقدر اني اصغره، وهون نفس الاشي بقدر اعطي رقم معين للخط بتكبيره وتصغيره. في عندي هون خيارات للمحاذاة. المحاذاة بقدر مثلا لو احنا هون اجينا وكبرنا بهاي الطريقة، نقدر هون نعمل الخط يمين، نقدر نعمله شمال، بنقدر نعمله بالوسط، وبنقدر نعمله بالمنتصف بهاي الطريقة او على الطرف بهاي الطريقة يعني. في عنا بعدين خيار عام، هذا الخيار بتحكم بالارقام وصيغها، بالتواريخ، بالنسب المئوية، راح نتعرف عليه مع الدروس. طبعا بيجي عندي هون الانماط. طبعا الانماط بقدر اعطي نمط بهاي الطريقة، بقدر اني اعمل تنسيق شرطي في مجموعة من المعادلات، هون بقدر اني اتعامل معها، او بقدر اني انسق شكل الجدول ولونه، راح نتعرف عليهم. بعدين بيجي عندي الخلايا هون، بقدر اني ادرج خلية، بقدر اني احذف خلية، بقدر اني انسقها. بيجي عندي بعدين خيارات تحرير. اهم الخيارات الموجودة عندي هون الفرز، انا لو عندي جدول بقدر افرزه بالطريقة اللي بدي اياها. بقدر هون اني اعمل مجموعة من المعادلات، احسب المتوسط، عدد الارقام، الحد الاقصى، الادنى، ولو كبست عليها بيطلع لي معادلة صم للجمع، وراح يجي عندي مجموعة من المعادلات راح نتعرف عليهم. نيجي بعدها على قائمة ادراج. قائمة ادراج بقدر هون من خلال خيار جداول اني ادرج جدول من هون، وبقدر كمان هي مثلا درج عندي جدول، بقدر اني اتحكم بحجم الجدول من هون بهاي الطريقة. وكمان في عندي من خلال خيارات ادراج البيفوت تيبل، هذا راح يساعدني كثير في قراءة البيانات وعمل موازنة إلها، راح نتعرف عليه لقدام. في عندي هون صورة، بقدر أدرج صورة من الجهاز، بقدر أدرج شكل من الأشكال هاي، بقدر أدرج أيقونة بهاي الطريقة، بطلع لي مجموعة من الأيقونات، بختار الأيقونة اللي بدي إياها وبعمل لها إدراج، راح تصير موجودة عندي هون. بقدر هون من خيار إدراج ندرج سمارت آرت، اللي هو طبعا هاي أشكال بقدر إني أختارها وأوظفها معي بالإكسل. طبعا في عندي هون مجموعة من الخيارات، مثلا الحصول على وظائف، لو كبست عليها بهاي الطريقة، هاي وظائف جاهزة من برامج مايكروسوفت، بقدر اني اختارها واستخدمها. مثلا ويكيبيديا اللي هي بقدر انزلها عندي، اعملها اضافة واصير ابحث عن اي شيء في الويكيبيديا. وعندي كثير من الخيارات. طبعا هون تقويم، كثير شغلات موجودة هون. طبعا نيجي على الشغلات الثانية، هون المخططات البيانية اشكالها، وبقدر ادرج اي مخطط مجرد ما اني اكبس عليه بهاي الطريقة. طبعا فاضي حاليا، انا بقدر اعبيه بعدة طرق. طبعا خيار الرسم موجود عندي هون، بقدر اجي ارسم اللي بدي اياه بهاي الطريقة. بقدر اني مثلا اختار شكل القلم اللي بدي اياه وارسم فيه. نيجي على تخطيط الصفحة بعدين. تخطيط الصفحة حاليا هون راح نتعرف فيها على مجموعة من الشغلات، الوان الصفحة، راح نتعرف على خطوط، كيف بدي الخط للصفحة، الخطوط. بعدين في عندي التأثير، هون في عندي الهوامش، بقدر اتعامل مع هوامش الصفحة كيف بدي اياها، اتجاه الصفحة بالطول ولا بالعرض، حجم الصفحة بدي اياها تطبع مثلا
A4 A3. هون في عندي نمط الطباعة راح نتعرف عليه بدرس الطباعة. الفواصل، إذا بدي أدرج فواصل للصفحة الخلفية اللي هي خلفية الشاشة كلياتها بقدر أدرج هون من خيار ملف خلفية بهاي الطريقة للشاشة كلياتها. طبعا هذا الاشي بلزمنيش حاليا، بعمل له تراجع. كيف بدي أطبع العناوين، بقدر أحدد العنوان اللي بدي أطبعه وراح نتعرف عليه بدرس الطباعة. طبعا هون في عندي ورقة من اليمين لليسار، لو كبست عليها راح تصير ال A B من اليمين، لو كبست عليها راح تصير ال A B بالعكس من اليسار. طبعا هذا بلزمني في الكتابة باللغة العربية أو الإنجليزية وبهاي الطريقة. طبعا هون في عندي مجموعة من الخيارات الثانية راح نتعرف عليها بشكل أعمق. هون عندي الصيغ، هون بقدر أعمل إدراج صيغة، راح نتعرف على الصيغ هاي كيف ممكن نستخدم أهم الصيغ مع الدروس. راح نتعرف كيف إنهم مقسمين للصيغ. مثلا هون في عندي صيغ أنا مستخدمها جديد، في عندي صيغ مالية، صيغ منطقية، صيغ للنصوص، للتواريخ، مقسمين لي إياها بهاي الطريقة. نيجي على خيار بيانات. بيانات هون بقدر أحصل على مجموعة من البيانات من، مثلا لو كبسنا هون من ملف من قواعد بيانات، برضو راح نتعرف عليها لقدام. في عندي هون خيارات الفرز والتصفية، راح نتعرف عليهم لما ننشئ جدول. لو اجينا هون على المراجعة نقدر نعمل تدقيق إملائي لكلمات أنا كاتبها. في عندي هون قاموس بقدر أستخدمه. في عندي هون مثلا بحث ذكي، أنا بقدر أبحث عن شغلات. في عندي ترجمة، بقدر إني أكتب نص وأترجمه. طيب نيجي بعديها على قائمة عرض. هون بقدر أتحكم بالعرض اللي بدي إياه. خلينا نحذف الشغلات مثلا الموجودة عندي هون عشان تشوفوا أنا شو بدي أسوي. هيك بكبس عليها بس. هون كيف بقدر مثلا أشيلهم هذول. لو رحنا على الشريط الرئيسي كبسنا نسخ التنسيق للقائمة هاي، بعدين عملت هيك راح يرجع لي إياهم لوضعهم الطبيعي. نرجع محل ما كنا على خيارات عرض. في عندي معاينة فواصل الصفحة بهاي الطريقة لقدام، بس نتعرف على الطباعة راح نستخدمها. في عندي تخطيط الصفحة، بقدر اني اعمل الصفحة بهاي الطريقة مخططة على شكل صفحات. طريقة عرض مخصصة انا بقدر اشتغلها. طبعا هون تكبير تصغير راح تتعرفوا عليهن. طبعا هنا ما بلزمنا حاليا ولا راح نشتغل عليها. وخيارات المطور ما بتلزمكم، هاي اللي بده يكتب كود بالاكسل، طبعا كود برمجي. وهنا في مجموعة من التعليمات اللي بتقدر تساعدك على استخدام البرنامج. طبعا هيك احنا تعرفنا على شريط القوائم. بالدروس الثانية راح طبعا طلعوا هون بقدر اني انزل تحت واعمل شبكة. بالدروس الثانية راح نبلش كيفية انشاء الجدول وكيفية التعرف على الشبكة هاي والعواميد والصفوف.